ما بنفع أرجع على خان يونس اللي أنا ولدت فيها، ولاقي والله مكان اللي ولدت فيه أنا صار ناطحة سحاب. هل بنفع نقول تم في سنة من السنين تم استكمال إعادة الإعمار ولم ما بعد يتم ولا مرة، ولا مرة يا أحمد. الإسرائيليين منعونا نرتفع بالإسكان رأسي لأسباب أمنية، ومنعونا نبني في أماكن معينة لأسباب أمنية. ليش الاحتلال بسمح لنا نبني إذا بهدم؟ يؤلمني أحكي لك إني أنا من مطلعين جدا، دارس حتى الآن 15 يمكن خطة، معظمها بفكر إنه هذه أرض قطعة بيضة عبارة عن قط من الصحراء وبدك تبني عليها. لا يا عمي، ما في ممول من خبرتي الشخصية أخي أحمد إلا يتبع سياسات بلده. كل خطة أيا كانت أخي أحمد يجب أن يكون مطلعها تحميل الاحتلال مسؤولية الدمار الذي أحدثته حتى لا يتكرر المشهد. يا أخي أحمد، بتشوف أولادك راجعين على غزة وعايشين فيها مرة تانية؟ اسمي الدكتور علي شعت، أنا دكتور مهندس في الهندسة المدنية في مجالات البنية التحتية والتخطيط والتنمية الصناعية وإعادة الإعمار. حقيقة أنا شرفت بالمشاركة في برنامج أخي الأستاذ أحمد البقاوي، وأنا فعلا مبسوط جدا من البرنامج، لأنه بمقارنته ببرامج كثيرة أخرى شاركت فيها باللغتين العربية والإنجليزية في محطات أجنبية وعربية، أعتقد أنه هو برنامج رائد، ويستطيع المحاور اللي هو الأستاذ أحمد البقاوي يستطيع استخراج معلومات كثيرة. أنا كنت شخصيا ما كنت مستدرك أني فطلعت للمحاور ونجح في ذلك، وإن شاء الله يكون هذه المشاركة هي نبراس لزملائي وإخواني في وضع خطة إعادة إعمار على أسس سياسية سليمة وواضحة لفلسطين بأكملها ولغزة خاصة لما حدث فيها. شكرا. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البقاوي وضيفي لليوم العزيز الدكتور علي شعث. من يوم ما خلقنا وإحنا منشوف إسرائيل بتهندس وبتدمر، وبرضه منشوف إسرائيل كمان بتسمح لإعادة الإعمار وإعادة البناء. مع مرور السنين صرنا نميز أكثر أن إسرائيل فعليا تهندس أيضا إعادة الإعمار، وتهندس بما تسمح به من إعادة بناء وإعادة إعمار طوال الوقت. في حلقتنا اليوم، في حوارنا لليوم، رح نرجع ننطلق من سؤال أساسي جدا: ليش إسرائيل أصلا بتهدم إذا بتسمح بإعادة الإعمار؟ وهل فعليا غاية إعادة الإعمار هي بحد ذاتها هدف وغاية؟ إذا وصلنا وبنينا البنيان بنكون حققنا العملية، أو هنالك تفاصيل أخرى تتعلق بين البنى التحتية وحتى الإنسان ومن سيسكن في هذا العمار؟ قبل ما نبلش بدي أشكركم مثل ما بشكركم دائما على اشتراككم في قناة اليوتيوب، وعلى اشتراككم في قنوات الاستماع، ومشاركة هذه الحلقة مع كل حدا ممكن يكون مهتم فيها. شكرا لكل من يرسل مقترحاته للمواضيع والأفكار والأسئلة، وشكرا لمن يطور هذه المواضيع ويساهم في إعداد هذه الحلقات. شكرا أيضا لمن يساهم في استمرار تقارب ودعمه من خلال الرابط الموجود في الوصف. وبهيك منبلش. عمل ويف ساين أو ساين ويف. عظيم، الله يعطيك ألف عافية. أهلا وسهلا فيك. أهلا بيك يا أخي أحمد. إحنا بالعادة بتقارب منحب الضيف يعرف نفسه كما يحب، يعني تحديين إنه يعرف نفسه ويحكي لنا كيف بحب يعرف نفسه. أنا اسمي علي شعث، وأنا معايا دكتوراه في الهندسة المدنية في تخصص البنية التحتية، وحصلت عليها عام 89 من جامعة الملكة كوينز في بريطانيا، وكنت أستاذ في بريطانيا في الهندسة المدنية. آخر شيء كنت أستاذ مشارك في جامعة ستراثكلايد في غلاسكو،
رجعت للوطن عشان نبني بعد عملية السلام بلدنا، وأنا موجود. تقاعدت من وظائفي. أنا الآن خبير وكونسلتنت في قضايا مختلفة، من ضمنها الإعمار والإغاثة. وإذا بدنا تفاصيل أكتر، تفضل اسألني وأنا بجاوب. بدنا نرجع فعليًا، أنت وين نشأت؟ أنا ولدت في مدينة خان يونس في قطاع غزة، وترعرعت فيها. درست فيها الابتدائية والإعدادية والثانوية، وذهبت إلى القاهرة لأنه كان في هناك نظام بيأخذ الطلبة المتفوقين أو المتقدمين اللي ناجحين بروحوا على الجامعات المصرية. وكانت هذه نوع من الرعاية التي فرضها الرئيس الراحل جمال عبد الناصر لأهل قطاع غزة والضفة الغربية. كان بيعطي حوالي 10,000 منحة دراسية لطلبة الضفة الغربية وقطاع غزة سنويا. إمم. فكان نصيبي أني أدرس الهندسة في جامعة عين شمس بالقاهرة، والحمد لله كنت من المتفوقين، وكان تقديري جيد جدا، التقدير العام وامتياز المشروع. وكان مشروعي هو مطارات وبناء مطارات وطرق سريعة. عظيم. قصتك مع فلسطين أو ب ب بحياة كل حدا فينا فعليًا في هذه العلاقة اللي أو القصة أو الحادثة اللي غيّرت العلاقة من علاقة رومانسية عاطفية ل لهيك عملت صدمة وخلّت العلاقة أكثر اشتباكًا. فشو إذا بدي أستحضر من بعد إذنك أرجع أستحضر القصص الأولى أو المشاهد الأولى اللي اتعرّضت لها وغيّرت لك هذه العلاقة؟ كانت هذه الصدمة وأنا في الثانوية العامة. آه، وكان ذلك اليوم هو يوم الأرض الفلسطينية. كأي فلسطيني قمت بعمل مع الشباب في المدرسة بمظاهرات ضد الاحتلال الإسرائيلي، وكنا نقف في المناطق اللي فيها حواجز الاحتلال ومراكزهم، ونرميهم بالحجارة ليخرجوا من بلدنا. فأشعلنا هذا اليوم، وأنا كنت حقيقة يعني منظم لهذه العملية أو لهذا العمل الوطني على مستوى مدينة خان يونس. واستطعت أني أحرك كل مشاعر الناس وعواطفهم، وخرجوا إلى المراكز اللي فيها الاحتلال. ولكن سرعان ما جاء الاحتلال بدبابة، بس كانوا بسموها مجنزرة، على البيت، وأنا كنت لسه صغير. والحقيقة أنا دخلت المدرسة كمان صغير، 1.5 سنة من عمري، وبالتالي كنت صغير بمعنى عمر الطفل. وأخذت في الدبابة أمام أهلي وسجنت وحكم علي. وبعدين هذه غيرت التفكير العاطفي تجاه البلد والقضية والوطن. الضربة الثانية كانت لما طلعت أدرس الهندسة المدنية. كان في البكالوريوس في ترمين، الترم الأولاني والترم الثاني. بعد الترم الأولاني يعني في شهر 2 كان في ظرف اضطراري إني لازم أنزل عشان إلي أخ لازم أنقذ وضعه بطريقة أو بأخرى. فنزلت، وفي العودة بعد 3 يوم بدي أرجع، اعتقلت. أخذوني أول لمدة تحقيق لمدة أشهر، وبعدين اعتقلت في السجن العسكري، وأضاعوا علي سنة البكالوريوس، واضطريت أعيدها مرة ثانية. طب هلّأ اتفضل. يعني كان والدي بيصر بعدها إني ما أرجعش، لأنه الله يرحمه استشهد بالحرب والدي.
في هذه الحرب. آه، كان دائما يصر إني ما أرجع لأنه خايف علي، ولكني الحمد لله اشتغلت بعد التخرج في دولة الإمارات العربية المتحدة وعدت إلى فلسطين. الله يرحمه، كيف استشهد؟ استشهد والدي في عملية النزوح من، احنا نسكن خلف مستشفى الشفاء وكان لازم إخلاء ونزوح. فأول كانت مرحلة النزوح كانت إلى مدينة خان يونس، لأنه شقيقتي شقيقاتي بيسكنوا هناك وراح الوالد. أنا لحسن الحظ كنت في عند الوالد وغادرت إلى الضفة الغربية قبل الحرب ب10 أيام بالضبط، وغادرت في عمل استشاري، وكنت يعني ناوي أجلس أسبوعين في الضفة وأرجع تاني إلى غزة. ولكن طبعا اندلعت الحرب وظليت جالس في الضفة الغربية، وين ما أنا الآن بسجل معك. والحقيقة الوالد عنده ظروف صحية كأي رجل متقدم في السن، ففي التنقل من مكان لمكان وتدمير المستشفيات أصبح لا يتلقى العلاج اللي بتلقاه والدواء اللي بياخده والذهاب إلى المراكز الصحية لم يستطع. وبالآخر صاروا يضربوا في خان يونس وفي رفح، لأنه انتقل بعد خان يونس إلى رفح آخر معقل للنزوح. صاروا يضربوا قنابل فوسفورية. قال لي أخي طبيب، قال لي إنه هذا المادة الفسفورية الدخانية عملت التباض في رئتينه، وهو كان رئتينه ضعاف وأصيب بسكتة دماغية واستشهد. الله يرحمه. بدي أسألك، بيتك بعده واقف؟ كيف تركته؟ لم يبقى منه إلا الذكريات. في أي منطقة؟ خلف مستشفى الشفاء في مدينة غزة. وبنفع أسأل، فقدان هذا البيت، هدمه، خسارته، كيف أثرت على علاقتك في المكان؟ أثرت على أولادي مش علي. أنا بالنسبة لي غدا إذا فتح الباب سأكون موجود هناك، وغدا سأواصل المسير في صمودنا وتحدينا. لكن الأولاد الشباب دائما بقول لك يعني نروح ليش؟ البيت كله اللي بنيناه عمر واحنا بنبني فيه كله تدمر تحطم، ما في حتى لو في مكان نجلس فيه نحط خيمة، في ما في كله أكوام ركام على كامل المساحة. لا أخفيك كمان ما خلوا بعض العملاء ما خلوا لا أثاث ولا خلوا شيء، فبالتالي هم بيحاولوا دائما يعملوا هذا الانعكاس، وأنا بحاول أقول لهم لا طبعا، لأنه مسقط الرأس والوطن هو شيء لا يعوض بمال، ومهما كان حتى لو خيمة على أرضنا أشرف من أي مكان آخر. بنفع أسأل، شو الفرق بين الجيلين بالتعاطي مع فكرة حتى البيت بحد ذاته؟ لأنه هو يمكن الجيل تاعي اللي عاش المرحلة كلها من الثورة في العمل السري إلى السجون والاعتقالات من الاحتلال والتعذيب المبرح، حس إنه هذا الشيء لازم يدافع عنه، عن وطنه، لأنه دفع ثمن غالي وعالي من عمره، من حياته، من صحته، وكانت معركة طويلة. ومن ثم طبعا صارت عملية السلام
وما حدث بعد عملية السلام التي تعطلت بفعل الاحتلال، وكل الحصار اللي صار كله الألم هذا. اللي بيعيشه كان هو الأب اللي بيشتغل عشان يربوا أولاده. الأطفال كانوا مش شايفين كل الصورة. لما كبروا طبعا بدوا يحسوا إنه هذا المكان أصبح كتير مرهق ومتعب. ضاعت أحلامهم فيه، ضاعت طفولتهم فيه. حروب 5 متوالية على قطاع غزة، حصار مطبق منذ عام 2003 أو 4. ما في إمكانية للسفر المحترم، ما في إمكانية للتعليم بالطريقة الصحيحة والصحة بسبب الإغلاق والحصار المطبق. وبالتالي بالنسبة لهم كتير يعني هذه أجواء تنفر وتحاول أنه تأثر على الارتباط بالمكانية بالوطن. وياريت نشوف مكان آخر ونعيش مكان آخر، نعيش هالعمر وكذا. طبعا هذه الأشياء حتلاقيها عند الأطفال بالذات، اللي عاشوا كل هذه الأشياء، وبحسوا إنه ليش ما ناخذ فرصتنا زينا زي الناس، زينا زي الدول الأخرى، زينا زي أبناء شعوبنا العربية والإسلامية، ونعيش مرتاحين. ليش ما نروح ونعيش؟ هذا بتراودهم، وأنا هذا بيقلقني حقيقة، لأنه إنه هذا الجيل لازم يعرف إنه هذه قضية عادلة. إحنا وجودنا هو تثبيت حق أيضا، وصمودنا هو دفاع عن وطن ومرور إلى استقلال وتحرر. انت قاعد بتقول لي انه احنا بنشوف بنحكي عن هدم البيوت او خسارة البيوت حاليا، بس انت قاعد بتقول لي انه سبقها فعليا حتى مقتل وقتل وهدم كل محاولة بناء سابقة. فصار في شعور عند الأجيال اللي موجود اليوم أو عموم أهل غزة إنه ما في فائدة أو ما في جدوى أو ما في قدرة أو ما في طاقة لإعادة البناء، لأنه الهدم هو حتمية. يمكن يكون مش حتمية، هو يكون آلية من آليات الاحتلال التي يريد أن يقوض فيها أحلامنا وآمالنا في التحرر والاستقلال. ويمكن يكون في عيب علينا أخي أحمد، إنه إحنا كنا بنتعامل مع إعادة الإعمار في الحروب ال5، وحتى بعد عملية السلام، ما هي كانت إعادة إعمار أيضا بعد 1/7/1994 اللي هي قدوم السلطة الفلسطينية إلى أرض الوطن. تعاملنا في هذه العمليات من إعادة الإعمار على أنه هي إنشاء مباني ومنشآت وطرق ومطار وميناء بالحجارة والخرسانة المسلحة فقط، ولكن ما حطينا إنه يجب أن يقود كل هذا رؤية هي تحويل ما حدث من دمار في البنية التحتية وفي الحياة الإنسان الفلسطينية وحروب إبادة متعاقبة إلى رؤية صمود وتصدي وتحدي أيضا تقود إلى التحرر والاستقلال من نير الاحتلال الإسرائيلي. احنا هذه كانت مفقودة، أنا رأيي كان لازم تكون موجودة في كل مرة بنعمل إعادة إعمار، حتى نحمي كمان الناس. يعني لما بنعيد بناء منشأة لازم نفكر إنه إحنا في منطقة صراع، لازم نبني على هذا المنطق الهندسي عشان نحمي أرواح الناس. لازم يكون في ملاجئ على سبيل المثال عميقة تحفظهم، اللي مخلي قطاع غزة وإحنا في الشهر 17 نهايته تقريبا من العدوان على قطاع غزة، اللي مخليها تصمد هي إنه المقاومة موجودة في شبكات تحت الأرض، وبالتالي حافظت وجودها بهذا الشبكات من نير الاحتلال ومن عدوان الاحتلال. احنا كان لازم نفكر أيضا في إعادة الإعمار كل مرة في المرات ال6 الماضية، 5 بلس
عملية السلام كان لازم نفكر في إنه إحنا موجودين والاحتلال سيقوم بذلك لأنه بيعمل ما يسمى في علم الهندسة إيربوسايد، أو أحيانا يسموه سباشيوسايد، وهي الإبادة الحضرية. إبادة المدن هي أحد آليات أرائيل شارون اللي ابتدعها عشان يقول إنه المقاومة هي موجودة في أماكن حضرية، لا يمكن القضاء على مقاومة الشعب الفلسطيني إلا بتغيير المعالم الحضرية لمدنه وقراه ومخيماته، وبالتالي لازم يدخل ويدمر ويعمل طرق عرض الطريق 50 متر في مخيم كله مساحته كيلومتر مربع، زي مخيم الشاطئ أو مخيماتنا نور شمس وجنين، اللي بنشهد الآن عمليات الإزالة وتعميق الحفر في الطرق إلى 3 و4 متر حتى لا يعود بناء الطرق، وتفتح فيها ممرات عسكرية لحفظ الأمن كما يدعوا لمستوطنيهم ورعاهم. وبالتالي القصة هي الرؤية، كيف كان لازم نكون وننطلق. احنا لازم ما نبني ونعيد بناء إلا بناء على رؤية سياسية واضحة. هذه الرؤية السياسية أخي أحمد تضمن استقلال سياسي واقتصادي إلنا لفلسطين لشعبنا عن الاحتلال، عشان نضمن عملية إعادة إعمار مستدامة، مش كل يوم يرجع ونبني مرة تانية. ليش الاحتلال بيسمح لنا نبني إذا بهدم؟ الاحتلال بده يخلينا نفقد الأمل. أولا مش هو اللي بيسمح لنا نبني، هو ضغط دولي عشان تبقى صورة هذا المستعمر اللي زرعته أمريكا وأوروبا الغربية. زرعوه منذ وعد بلفور في فلسطين. هذا المستعمر اللي موجود كيف بده يخلوا صورته ديمقراطية أمام بعض الشعوب أو بعض الحكومات، آسف، إنه والله يوم بيسمحوا يعيدوا إعمار. هو الحقيقة هو ضغوط من العالم الغربي إنه عشان نبني ونخلي هالشعوب هذه تضلها يعني على حد الكفاف وتستمر في الحياة، ويظهر للعالم إنه إحنا بنحافظ على حقوق الإنسان والديمقراطية اللي فشل العالم في إثباتها في قطاع غزة وفي مخيماتنا في الضفة الغربية في هذه الهجمات الأخيرة. في ممكن تعطيني تفاصيل أكثر؟ يعني غير فكرة إنه هو نتيجة الضغط، لأنه هذا سؤال أصلًا صار يراودنا بشكل متكرر، خاصةً مع تكرار الحديث عن إعادة الإعمار. يعني واضح إنه هون ما انشغل كفاية حتى على تقديم فكرة إعادة الإعمار لإلنا، وصرنا إحنا مصدومين باليوم بسؤال ليش أصلًا إسرائيل قاعدة اليوم تمعن في الهدم، بتجيب شركات فعليًا خارجية وشركات مقاولات عشان تكمل حتى الشغل اللي هي ما كملته، كويس، بتعيد هندسة المنطقة من أول وجديد، وبنفس الوقت بالتوازي في دراسات وأفكار ومشاريع وحديث وتمويل عن إعادة الإعمار. آآ وهدول الأشياء ماشيين مع بعض. صحيح كلامك. أنا رأيي إنه الهدف من عمليات ال الهدم بدي أسميها أو التدمير المتكرر، وأنا بديات نسميها دائما في كل حتى حلقاتك، هي الإبادة المكانية، الإيربوسايد. هذه الإبادة المكانية إلها هدف. زي ما حكيت لك كانت في مخيلة أرايل شارون. لو كان يرى أنه العمران الفلسطيني في كل مكان، سواء في مخيم في لبنان ولا مخيم في طول كرم ولا مخيم في رفح، هذا العمران الفلسطيني هو أحد أهم مظاهر استدامة الكفاح الفلسطيني ضد الاحتلال واستمرار الحراك الفلسطيني للتحرر. وكان هو يرى إنه التوسعات اللي بتصير في المخيمات في كل أنحاء
فلسطين وخارج فلسطين، هذه هي خطر عليهم. وأطلق عليها أرايل شارون إنه اسمها جهاد البنيان بلغتهم طبعا، إنه إحنا بنتوسع في البنيان وفي العمران، مخيماتنا، قرانا، مدننا، وبالتالي بنواجههم بهذا التطور الحضري. وحاول يفكك ذلك أرايل شارون بمجازر مختلفة، والكل لا ينسى المجازر اللي عملها في لبنان في مخيماتنا، ويحاول تفكيك النسيج الاجتماعي والاقتصاد والحضري أيضا بهجومه على قطاع غزة وطول كرم وجنين وطوباس. هذه الأشياء كلها هي تغيير معالم المكان، تغيير مع الجغرافيا، الجيو السياسة الجغرافية، الجيوبوليتكس اللي بتحيط بوجودنا ومكاننا، بحاول ينفرنا من المكان. يعني هو فشل في انه اللي عمله، وحاول يطلع من 21 مستوطنة طبعا سنة 2005 من قطاع غزة، لأنه اعتبر في الآخر انه هذه كل قطاع غزة هي موطن للإرهاب كما سمى، وما فيش فايدة من بقاء الاستيطان فيه، وإنه هذا موطن الإرهاب بيهدد الكيانية الإسرائيلية، ولا يمكن إبادته إلا من خلال تغيير مظهره ومكوناته المادية اللي هي الحضرية، المدن، القرى، المخيمات. طبعا استخدم أدوات في الضفة الغربية بالذات، وهي أدوات التخطيط والعمارة، كوسائل من وسائله لتجريدنا من الملكية وخلق نمط من الفوضى المركبة، لكي يمتلك أرايل شارون وكل الاحتلال الإسرائيلي يمتلك السلطة المطلقة من خلال إنفاذ القوة العسكرية والقوانين الجائرة تاعت اللي بيسنوها علينا، قوانين عسكرية لمنع البناء في المناطق المسماة سي على سبيل المثال، ومناطق H1 و H2، وكذلك سلبنا من الموارد الطبيعية اللي سرقتها إسرائيل، سواء بترول في رانتيس. كما تعلم منطقة رانتيس فيها أبار بترول، تحتلها إسرائيل، هي منطقة سي، تسرق هذا البترول. الغاز اللي في البحر المتوسط بتسرقه إسرائيل عينك جهارا نهارا، ولا حدا مانعها. وهذا كله التدمير الحضري وإعادة تشكيل الوجود الحضري لمنع تحرر شعبنا وقيام دولته، اللي بتقوم فيه إسرائيل واضح أخي أحمد في مخيماتنا في الضفة الغربية. الآن بعد ما قامت وتقوم بتدمير كامل للبنية التحتية والمساكن والمصانع والمرافق، هو عبارة عن إعادة تشكيل جيوسياسي للأرض الفلسطينية بهدفهم. هذا إعادة تشكيل جيوسياسي هو عبالهم إنهم يكسبوا هذه الأرض لهم ويزيدوا سيطرتهم عليها الأمنية، وبالتالي يفقدون الأمل في التحرر من هذا العدو أو هذا المحتل الغاشم. ما تقوم به إسرائيل هو بآخر شيء أقول لك إياه، هو تشكيل تكوين عمراني جيوسياسي للأرض الفلسطينية ومن عليها، بيخلوا السكان يهربوا، يعني يهاجروا، زي ما هو مطروح تهجير في قطاع غزة ومطروح التهجير في الضفة الغربية. هذا هو ما تريده إسرائيل، وهذه الأدوات هي ما تستخدمها لمحاولة إبطاء عملية حصولنا على حريتنا وحق تقريرنا لمصيرنا. أنا كنت أفكر هيك كمان، إنه في خيارين، خيار التهجير وخيار البقاء، زي كأنه خيار البقاء هو خيارنا، وخيار فعليا التهجير هو الخيار الإسرائيلي اللي ممكن يجبرونا عليه. بس بعدين شفت إنه لما يعني وأنا بعد في هذه الحلقة إنه حتى خيار البقاء هو مش قرارنا ولا خيارنا، بمعنى أنت على مستوى جسد ممكن تضلك موجود، بس إذا بدنا نيجي نحكي فعليا شكل إعادة الإعمار من البنى التحتية لحتى اللحظة اللي أنا بدي أفوت فيها على هذا البيت،
قرارها بالكامل فعليًا عم بيكون يعني قرار إسرائيلي من أوله لآخره. بس لفتني شغلة كمان ب ب بالبنى التحتية تحديدًا، وانتبهت شغلة إنه إحنا عادةً بنحكي على إعادة الإعمار فوق الأرض. فحتى الحديث دائمًا إنه شو أخبار الدار تبعتكم، ففعليًا في حدا بيقول إنه راح سقف أو لسه موجودة أو بتتعوّض أو بتتزبّط أو بتتصلّح. بس البُنى التحتية اللي موجودة اللي بتنضرب مرّة بعد مرّة، باعتقد هذه إحنا ما بنشوفها، ما بنحكى عنها مطلقًا. وباعتقد هون في إشي كتير تقيل فيها. أول إشي بينفع ترجعني لشو البُنى التحتية اللي موجودة في غزة، مستواها، إمتى أصلًا كانت اتأسست؟ يعني خليني أحكي لك إيش البنى التحتية اللي في غزة واللي في الضفة الغربية يالّا. كمان مع بعض. أنا ما بحب أتكلم عن منطقة جغرافية واحدة، أنا أتكلم عن فلسطين بأكملها. بتساعدني، أنا كنت مقسّمهم لقسمين. آه يعني بس أنا بحب إنه يكون العنوان هو دائما وفلسطين ووحدة واحدة. هم بيحاولوا يسموا غزة لحال والضفة لحال وحتى شمال الضفة لحال الآن وجنوبها لحال ووسطها لحال، بيحاولوا يفرضوا هذه التقسيمات، وأنا أرفض هذا المبدأ تماما وأصر على أنه إحنا نتكلم دائما حتى في خطط إعادة الإعمار. أنا دائما أصر في جلساتي مع كخبير يعني مع جهات الاختصاص أنه إحنا نعيد إعمار فلسطين، لا نعيد إعمار غزة فقط. كل فلسطين تحتاج إعادة إعمار. الضفة تضررت أيضا آه، من الحرب في اللي أديرت على غزة حوالي 17-18 شهر الآن. تضررت كثيرا كثيرا كثيرا، وما نراه في شمال الضفة الغربية طول كرم وجنين وطوباس معالم واضحة. البنية التحتية إجابة مباشرة لسؤالك، اللي موجودة في الضفة الغربية وقطاع غزة هي الطرق والجسور والأنفاق اللي هي تحت الطرق، مش الأنفاق الثانية. شبكات المية وشبكات ومحطات معالجة الصرف الصحي، شبكات الصرف مياه الأمطار، شبكات الكهرباء ومحطات توليد الكهرباء. في غزة في محطة، وفي شمال الضفة الغربية يتم العمل على إنشاء محطة. شبكات الاتصالات اللي هي الألياف الضوئية الفايبر أوبتكس، وأيضا اللي بسموها أعمدة التقوية أو شبكات التقوية. المعابر الحدودية والموانئ والمطار هي أيضا بنية تحتية أساسية. محطات التحلية في قطاع غزة بالذات مش موجود في الضفة الغربية على الأقل لأنه في شوية مي. هناك في محطات تحلية كثيرة من البنية التحتية. المناطق الصناعية اللي عندنا 5 مناطق صناعية، 4 في الضفة الغربية: جنين، بيت لحم، أريحة، الخليل. وبعدين في منطقة صناعية في غزة اللي هي منطقة الشجاعية الصناعية. في المناطق البوندد اللي لازم تكون موجودة أيضا مرفقة في المناطق اللوجستية. المستشفيات والجامعات والمدارس أيضا هذه بنية تحتية. هذه هي البنية التحتية. أنا وجهة نظري أنه هذه البنية التحتية أحكي لك كإنسان عايش مرحلة التخطيط منذ أوسلو لحتى الآن. 99.9% هي جهد فلسطيني وتمويل فلسطيني. صحيح ساعدونا المانحين وبنينا أجزاء منها، لكن هذه ليست بنية تحتية موروثة عن الاحتلال إطلاقا، لا. هذه بنية تحتية هي ملكنا وبنائنا. شبكات الطرق القديمة المهترئة اللي تركها الاحتلال كانت من أسوأ ما يكون. وأي واحد بيمشي بسيارته في الضفة الغربية بالذات ما بين طريق في داخل القرى والمدن وبشوف مع طريق رابطينه عشان المستوطنات، عاملينه عشان المستوطنات طريق التفافي، بشوفه بعينه إنه هذيك الطرق الفلسطينية هي فلسطينية ومتآكلة ولا تحتاج إلى صيانات ضخمة. وبالتالي هذه بنية تحتية إلنا. الربط الحقيقي هو في موضوع المية. بيحاولوا يربطونا لأنه ما في عندنا مياه، مش مسموح لنا
نستخرج مياهنا. ممنوع في الضفة الغربية حفر آبار عميقة، ممنوع حسب الارتكل 40 في اتفاقية أوسلو، ممنوع. اللي بيحاول يفحر بير عميق الصبحيات بلاقي الكباشات والجرافات الدي 9 الإسرائيلية تهدوا. الكهرباء بيبيعونا الكهرباء بيع، لأنه إحنا ما عندنا محطات توليد طاقة، وهذه من الأخطاء الرئيسية. يجب تنويع المصادر، يجب إعادة البناء بتنويع المصادر. في المية نركز على مياه من دول شقيقة محيطة عربية أقصد، ومن توليد طاقة وتحلية مياه مباشرة للضفة الغربية ولقطاع غزة. يجب تنويع المصادر حتى لا نبقى نعيد بناء بنية تحتية ترتبط بالاحتلال. أنا معك إنه هي بنى تحتية فلسطينية موجودة، وإحنا ورثنا بنى مهترئة بالضرورة، لأنه الاحتلال كان دائما يميز بين البنى التحتية اللي موجودة عنده، أو بميز بين مناطق اللي فيها التواجد الفلسطيني أو المناطق اللي والمناطق اللي فيها تواجد إسرائيلي. فهذا واضح لي إنه باللحظة اللي إحنا ورثنا فيها كمان طورنا فيها على مدار سنين. بس سؤالي ونقاشي إنه بالأساس أصلا هذه البنى التحتية أساسها هو أساس إسرائيلي، لأنه كمان لما تحولت إلى شيء فلسطيني أو إلى بنى تحتية فلسطينية تحولت ما بعد أوسلو. إذا بدي أعطي مثال على اللي بجرب أقوله إنه أو بجرب أفحصه معك وأفكر فيه بصوت عالي، اللي هو مثل قضية مثلا الاتصالات أو البنى التحتية للاتصالات. كانت شركة بيزك موجودة وإجت شركة الاتصالات، فصار في انتقال من شركة لشركة. بعدين على مدار السنين صار عندنا فعليا شركة اتصالات فلسطينية الآن. بس هذا الإشي برجعني للسؤال إنه هذه البنى التحتية اللي موجودة هي أصلا بالأساس مهترئة، هي بالأساس ما تصممت عشان تخدم إنه التنمية تبعتنا. فجزء منها عم بحاول أشوف إنه هل فعلا الجهود اللي انشغلت بعدها مسحت أو أزالت فكرة حصرية الجودة الضعيفة للمناطق الفلسطينية. صار في عنا بنى اليوم تحتية قوية جدا بتخدمنا وبتخدم صمودنا. والله تسمح لي يا أخي أحمد، أنا بدي أخالفك. تفضل. لأنه أنا ابن الأرض المحتلة وعشت فيها، ولدت فيها وعشت فيها. تعلمت برا الأرض المحتلة لأنه ما كانش في عندنا جامعات حقيقة إلا جامعة أو تنتين فقط، وكان صعب لابن غزة يطلع ويتحرك على الضفة الغربية كما تعلم بأسباب الاحتلالية. لكن أنا بدي أديك مثال حي يرزق. يعني كان عندنا في قطاع غزة كله مستشفيتين، مستشفى الشفاء ومستشفى ناصر، واحد في غزة وواحد في خان يونس. وناصر يعتبر فرعي بالنسبة للشفاء لأنه صغير. لكن لما تنظر الآن بتشوف في حوالي 50 مستشفى، طبعا هدم الاحتلال معظمهم الآن، لكن بتشوف مستشفيات، بتشوف في جامعات 20 جامعة، بتشوف تليفونات. أديك مثال، أنت ضربت تليفون مثال على الاتصالات وبيزك وانتقلت. أنا كنت بدرس في بريطانيا للماجستير والدكتوراه، وكان لي زميل من قرية بلعة في محافظة طول كرم، وكان زميلي محمد الله يسهل عليه وإذا سمع لقائنا الله يمسيه بالخير أو يصبحه بالخير، كان بيقول لي علي بدي أروح أكلم المختار عشان يجيب والدي ووالدتي الأسبوع الجاي يوم الجمعة بعد صلاة الجمعة عشان أكلمهم وأطمع عليهم. وكل على العيد نعمل هذا الكلام، نروح أنا ومحمد نحكي مع المختار اللي كان في كل بلعة فيها مختار في عنده تليفون واحد، وكنا نروح نكلمه عشان يبعت حدا. وما كانش في طرق قال لي غير على دابة يجوا الحجة والحج عشان يوصلوا قبل الصلاة، يبلغهم بأسبوع عشان يوصلوا كذا. احنا الآن أعتقد يعني الكل بيعرف يعني
بل صارت مدينة يعني، وصار فيها كل بيت فيه 10 تليفونات موبايل وتليفون أرضي، وصار فيها ساتلايت ديشز واللي بدك إياه. يعني التطور هذا ما صار هو ورثناه من الاحتلال، هو طورته الأيدي الفلسطينية والقدرات الفلسطينية والقطاع الخاص الفلسطيني. لازم نعترف بذلك. إحنا شعب بنى دول، شعب بنى دول. مش ممكن. أنا ما بشوف بديش أسمع دول، ما بشوف مواطنين من تلك الدول في لقاءاتي إلا بيقولوا لي بيني وبينهم إحنا ممنونين إلكم، أنتم بنيتونا. فإحنا لا نريد أن نقول ورثنا من الاحتلال بنية تحتية، ما ورثنا حقيقة منه إلا دمار، إلا دمار حقيقة. كل قطاع غزة ما كان في محطة معالجة مياه، مياه صرف صحي. الناس كله في الضفة الغربية نفس الشيء، كله كان بيعملوا ما يسمى سيبتك تانكس، هي عبارة عن حفر امتصاص، واللي بتلوث البيئة وبتلوث الحياة والأحواض المائية الجوفية وكذا. وتركينا نعيش كأنه رعاع عشان يسيطروا أكثر، عشان يتحكموا أكثر، يخلونا بيئة منفرة للاستمرار والحياة، ونهاجر ونروح الولايات المتحدة وكندا وأوروبا كما حدث في أحد الحقبات الزمنية لأمريكا الجنوبية أو اللاتينية. وبالتالي أنا بقول إنه الإعمار لازم يكون هو كما تفضلت أحمد في مطلع حديثك، هو أداة للتحرر ودعم الصمود. وبالتالي أنا بقول يعني إنه أنا بدي أبني الأشياء هذه على رؤى حقيقية. ما بدي أرسم سياسة إسكانية مستدامة صحيحة. الإسرائيليين منعونا نرتفع بالإسكان رأسي لأسباب أمنية، ومنعونا نبني في أماكن معينة لأسباب أمنية. لازم إحنا نعمل سياسة إسكان الآن وطنية، نتجنب العشوائيات ونتجنب التوسع غير المنتظم اللي فرضوه علينا، ونبدأ نفكر في، على سبيل المثال في الضفة الغربية يمكن مساحة الأرض تسمح بالانتشار الأفقي، التوسع الأفقي، لكن في غزة لازم نفكر في الرأسي، في الارتفاع الرأسي. ما بيصير نترك مخيماتنا مكتظة جدا وعرض الشارع متر، حتى بدك تطلع نعش عشان تدفن واحد ميت ما بتعرف تطلعه، بدك تدخل إسعاف ما بتعرف تدخل. لا، لازم نفكر ببعد وطني، إعادة إنشاء مع الحفاظ على الهوية للمخيمات، للقرى، للمدن، الحفاظ على تاريخها وهويتها لأشياء هيك. كما الأمر نفسه أخي أحمد هو يتعلق برسم سياسات استعمالات الأراضي في الضفة الغربية وقطاع غزة. لازم نعملها بشكل منتج بحافظ على المخزون الاستراتيجي للأرض العامة والوقفية لأجيال جاية. ما بنفع إنه إحنا نتوسع أفقيا أيضا ونستهلك كل الأرض وننسى إنه في أجيال جاية، في مخزون استراتيجي يجب أن يبقى للأجيال الجاية، نحافظ عليه. لا يجوز حتى للحكومات الفلسطينية إنها تضحي بهذه الأرض مقابل أشياء أخرى أنت عارفها وأنا عارفها. ما بصير. هذا مخزون استراتيجي للأجيال، ممنوع التصرف فيه. علينا أن نكون أذكياء وشاطرين. لازم نحافظ على الذاكرة التاريخية والموروث الثقافي في المناطق اللي عمال بتهدها إسرائيل وبتحطمها، في طول كرم، في جنين، في رفح، في خان يونس، في بيت لاهيا، في جباليا. لازم نحافظ على هذا الكلام، نحافظ حتى هذا يكون الإنسان الفلسطيني مرتبط بثقافة وتاريخ في هذه الأماكن، مش أرض فاضية هي أبني عليها نيويورك تاني أنا أوزعها على كيفي. بعض اسمح لي. الخطط هيك، بعض الخطط هيك. والله أخي أحمد يؤلمني أحكي لك إني أنا من المطلعين جدا، دارس حتى الآن 15 يمكن خطة دولية، كثير منها وعربية جزء منها وفلسطينية جزء آخر منها. معظمها بفكر إنه هذه أرض قطعة بيضة عبارة عن قطع من الصحراء وبدك تبني عليها وتوزعها. هين بدنا نعمل كافتريات، وهنا مقاهي، وهنا بنايات أسكان، وهنا ملاعب. لا يا عمي، هذه مدن،
هذه قرى، هذه مخيمات، جذورها ضارب في التاريخ، في ثقافة. لازم أربط الإنسان بثقافته. ما بنفع أرجع على خان يونس اللي أنا ولدت فيها، ولكن والله مكان اللي ولدت فيه أنا صار ناطحة سحاب، والشارع البحر اللي كنت أمشي فيه عشان أتمشى أو أوصل للبحر ألاقيه صار هو عبارة عن سوليتير تانية. لا، أنا بدي أربط المكان بالذاكرة، بالتاريخ، حتى أستنشق عبق التاريخ والثقافة تأتي. أنا جزء من هالمكون، وهذا المكون جزء مني. هذا الارتباط المكاني اللي أنت أشرت عليه قبل شوي لازم نعززه في خططنا، ما نتركه. آخر نقطة أخي أحمد في هذا المجال، ما بصير أخطط لحالي حتى لو كنت أنا عبقري زماني يا سيدي. ما بصير، لازم أشارك القطاع الأهلي والقطاع الخاص في التخطيط عشان يقولوا سكان الحي هذا اللي تدمر، حي الشفا في غزة على سبيل المثال، أو حي في نور شمس تدمر، لازم يقولوا سكان هذا الحي إيش بدهم يربطوا ذاكرتهم وتاريخهم بهذه المكانية. لازم يتدخلوا في عملية التخطيط، لازم نشركهم حتى ولو أبوا، بدنا نشركهم. ما بصير أجيب خبراء أدفع لهم من البنك الدولي رواتب ومن UNDP رواتب وقل لهم خططوا. ما بصير. لازم أشرك البعد المحلي والقطاع الخاص والقطاع الأهلي والنقابات والاتحادات. لازم أجيب الناس أبناء المنطقة. نور شمس في شباب واعيين، في مهندسين، في مهندسات، في علماء، بنجيبهم وبنقول لهم تعالوا بدنا نفكر، بدنا نعيد بناء المخيم بطريقة تحدث نقلة نوعية في المفهوم. نحن هنا للصمود والتحدي، لسنا هنا رغبة في أن نأكل ونشرب بس. إحنا مش رعاع، إحنا مش شعب رعاع يباد ويزال. إحنا بدنا نعيش حياة كريمة ونصمد حتى يأذن الله. يعطيك العافية، شكرا على هذا السردة. لأنه ساعدتني فعليا، يعني هيك نعرف بخطوط عامة كيف يكون إعادة الإعمار وطنيا، وكيف يكون إعادة الإعمار فلسطينيا يعني. وأنا حابب كتير هذا النفس الوطني اللي أنت بتأكد فيه على دورنا. إحنا مش بس نضل بمساحة نقدية قاعدين بنحكي، بننقد في المشاريع اللي موجودة. بس اسمح لي هلا بدي ألعب دور الشيطان يمكن في الحوار أكتر عشان نفهم أكتر كويس. ويمكن هون رح تختلف معي، رح تضلك تختلف معي كويس. أول إشي يعني هنالك ادعاء بقول إنه إحنا آسفين عمي، كنا بنحب نعمل إعادة الإعمار وطنيا، بس الإسرائيليين هم بيتحكموا بكل حياتنا. فيش مجال أنت تيجي تبني شبكات كهرباء مستقلة عن الشبكات الإسرائيلية. وإحنا كنا ما قبل على سبيل المثال 7 أكتوبر قاعدين نترجى الإسرائيليين رجاء إنهم يزيدونا شوية كهرباء على فعليا على غزة، وبذات الوقت في حالة الضفة نترجى رجاء إنه يزيدوا لنا شوية كهرباء زيادة في طول كرم. وكنا عند خيار إنه بس نتعاطى مع شركة موجودة يعني بدها تسمسر علينا بالطريق، أو نضل مستقلين نتعاطى مع الشركة الإسرائيلية المباشرة فرضا على سبيل المثال. من مكان تاني البنى التحتية، حكينا في تليفوننا السابق، البنى التحتية تبعت المي إسرائيل بتهدمها. تمام. في حالة غزة في أفق كان بالسنين الأخيرة إنه تنبنى شبكات مستقلة أو تنبنى مصادر مياه مستقلة فعليا ينشغل عليها. ما بعد الحرب هاي إحنا قاعدين نترجى رجا نرتبط في مكارات أكتر في شبكة المياه الإسرائيلية أكتر. فإحنا قاعدين بنحكي مع الهدم اللي عم بيكون، مع الضرب اللي عم بيكون، مع خطط إعادة الإعمار اللي عم تنبنى، هي أكتر عم بتبعدنا عن الخطة الوطنية الفلسطينية العظيمة اللي أنت حكيتها، وعم تربطنا ببنى تحتية إسرائيلية. سؤالك في محله. صحيح أنت بتلعب الديفل أدفوكيت هنا، ولكنه بعيد الشر عنك، أنت مش ديفل، شكرا. أنت أدفوكيت وطني، وبالتالي المفروض نحكي وطنيا. يمكن يزعلوا الناس من كلامي اللي حقوله، ولكنه هو حقيقة يجب أن نقولها ونقف عندها.
مش صحيح أبدا إنه إحنا ما بنقدر نبني محطات توليد كهرباء، لأنه بنينا في غزة محطة توليد كهرباء بتطلع 120 ميجا وات، واللي بنتها في البداية شركة إنرون الأمريكية، واللي كانت شركتها شركة الCCC الفلسطينية، واستمرت هذه الشركة الفلسطينية بإدارة هذا المرفق الهام، وهو محطة توليد طاقة بتنتج 120 إلى 160 حتى ميجا وات حسب يسموهم المولدات. وبالتالي كان لازم هذه التجربة البسيطة اللي انعملت في التسعينيات القرن الماضي، في التسعينيات، لو هذه تكررت وبني محطة أكبر في قطاع غزة أو محطة أخرى في قطاع غزة، ليش نعملها احتكار؟ للأسف كانت هذه نوع من الاحتكار. يعني هي خلص هذه الشركة هي اللي ماخذت هالشغل، وهي بتتقاضى من الحكومة غصب عن الدنيا حسب الاتفاقية هذا المبلغ، وبتضل 25 سنة وهكذا. لا، كان ممكن أفتحها للقطاع الخاص الفلسطيني والعربي، إنه أنا أعمل محطة أخرى ونكمل بعض. نفس الكلام، هناك 4 شركات كهرباء في الضفة الغربية، 4، واحدة في الشمال وواحدة في الوسط اللي بيسموها القدس، شركة كهرباء القدس، وتنتين في الجنوب في الخليل. هذه الشركة اللي في الشمال بدأت بعمل أفكار ودراسات وتصاميم لعمل محطة توليد كهرباء في الشمال. بالطبع المشكلة التفكير هون، أنا رأيي إنه كان الربط إنه بدهم يعملوها على الغاز الطبيعي، والغاز الطبيعي كانوا بيحاولوا يتفقوا مع إسرائيل على إنه ناخد الغاز الطبيعي تاعنا اللي على بحر غزة، ناخد منه وكذا، وانتو يعني نوع من الاكسشينج، من التبادلي. لكن يبدو الأمور كما تعلم ما مشيت. أنا المفروض دائما يكون عندي سيناريوهات وبلان بي دائما. أنا ما كان لازم أعطي الإسرائيليين رصن الفرس تاعي أبدا. أنا كان لازم أعمل محطات طاقة من التسعينيات، يعني قبل 25 سنة كان لازم نعمل محطات طاقة في الضفة الغربية وفي قطاع غزة على الوقود اللي ممكن تدبيره، السولار ممكن نعمله دول سيستم، نظام مزدوج. إذا توفر السولار نستخدم السولار، الديزل يعني، وإذا ما توفرش الديزل بستخدم غاز. ممكن كان أعمله هيك، وموجود في العالم هيك، مش إشي جديد. مش نحن لا نخترع العجلة مرة أخرى. أخي أحمد، في قصور أنا بحمل مسؤولية فيه، إنه الجهات المسؤولة عن هذا البند اللي انت طرحته الكهرباء كان لازم تبني محطات طاقة، كان لازم تفكنا من ذيل الاحتلال الإسرائيلي في قصة تزويدنا بالطاقة. عندنا مساحات شاسعة جدا في الضفة الغربية، ليش ما نستخدم ألواح شمسية كثيرة تعطيني الكميات الكهرباء المطلوبة؟ منطقة الخليل منطقة بدراساتنا القديمة هي ممتازة لعمل توليد كهرباء عبر طواحين الهواء. ليش ما عملنا؟ غزة البحر في مناطق مهمة جدا لتوليد الطاقة بالأمواج، من أمواج البحر، بالإضافة إلى السولار بانلز أو اللي هي الألواح الشمسية الفوتو اللي هي الضوئية. وبالتالي أنا بقول إنه في هون قصور. هذا ينطبق على المي. أنت اتفاقية أوسلو قيدتك وخلتك ما تعمل آبار وخلتك كذا، بستخدم التحلية، بعمل التحلية، ما بضل أنا أرمي على شماعة الاحتلال، ما بضل أقول هذا قميص عثمان، اتفاقية أوسلو هذه هي ذبحتنا وكذا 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 وخلصنا وضل مكتوب في الأيدي. لا، لازم أطلع ببلان بي وأعمل محطات تحلية.
أخلي في مية للضفة الغربية ولقطاع غزة. شو المانع؟ مليارات من الدولار ضخت من الدول المانحة. كان ممكن نقنع دولة زي المملكة العربية السعودية والإمارات العربية المتحدة والكويت الشقيق. كل هذه الدول لها خبرة طويلة في تحلية مياه البحر وإنتاج مياه تغذي حتى للزراعة استخدمت في المملكة العربية السعودية وفي دولة الإمارات. وبالتالي أنا بقول إنه هذا قصور أيضا في إعداد رؤية تخطيطية. اليوم حكيت لك إياها وبكرر، رؤية تخطيطية لإعادة إعمار هدفه الصمود والتحدي والتحرر. ما بدي أضل، بدي أنعتق من ذيل الاحتلال، بدي أنعتق. بديش أضل أنا السوق مكب لنفايات الاحتلال، سوق لتجارته، سوق لبضاعه. ما بيصير. أنا أهم تاني سوق إله حاليا. ما بدنا نضل هيك. لازم تكون الرؤية التخطيطية هي الانعتاق. شكرا. الله يعطيك ألف عافية. الله. هلأ بدنا نختلف بكمان نقطة. تفضل. أنا مسلم، بحب جدا لو كان عندنا مشروع وطني فعليا سياسي كبير اللي تحته بكون هو المظلة لكل المشاريع الصغيرة اللي موجودة. فإحنا فعليا ما عندنا هذا المشروع مثل ما حضرتك تفضلت، شفناه بأكثر من مفصل صغير. لازم نعمل هذا الإشي كله، لازم. بس من مكان تاني كمان بتجينا فلوس إعادة إعمار من مؤسسات وجهات من أكتر من محل، توظف بشروط ما إحنا فعليا منوافق عليها، يعني بالأغلب منوافق عليها، أو يعني بنتماشى معها لأنه بدنا فلوس. وبنفس الوقت لما منيجي فعليا منشغلها أو منيجي منوظفها ومنجيب كفاءات تشغلها، مننمي كمان رأس مال فلسطين غير وطني بأماكن ما. في بعض الأماكن يعني البعض بشوفها استثناءات والبعض بشوفها حالة عامة. يعني اليوم فعليا عشان هيك نكون أوضح شوي، بالحالة تبعت الحديث عن إعادة الإعمار في غزة، إذا بس بدي أخذها هي، وإدخال مساعدات وشركات المقاولات وغيرها، ارتبطت أو ظهرت بعض الأسماء اليوم بالصحف الإسرائيلية والصحف الأجنبية من رجال أعمال قد يكونوا فعليا عندهم يعني علاقات إسرائيلية وغيرها وغرياتها، اللي ما بتخليني أشعر باطمئنان أنه هذا المشروع ممكن يكون باتجاه يعني شيء وطني. في حالة على مستوى اقتصاد وعلى مستوى اقتصاد سياسي، في عجلة اقتصاد بتشتغل، في ناس بتستفيد، في ماكينة اقتصادية بتشتغل، في كمان رؤوس هون أموال تتصارع على إنه من القطاع الخاص الفلسطيني لشركات فعليا على مستوى دول مثل مصر، ممكن مثل الأردن وغيرها. كويس. وفعليا أنا باجي كمان لشركات كبرى بتيجي بتفرض سياساتها من مدخل الفلوس. ممكن تعطيني الألف باء كواليس فعليا الاقتصاد السياسي لإعادة الإعمار قبل ما ندخل بتفاصيله بالأول، عشان يعني نمسك هدول المفاصل مفصل. يعني أنا رأيي أول قبل نتكلم عن أي شيء بيتعلق بالتخطيط لإعادة إعمار أو تنفيذ مخططات أو دور قطاع خاص أو لازم يكون في عنا أساس مهم جدا نحطه مع بعض ونقول للقطاع الخاص الفلسطيني العربي الأجنبي هدول عناصر ضروريات في خطتنا وأساسيات وعليه يجب الانطلاق منها. هيك بنحكم الإطار العام. أنا بقول واحد، أخي أحمد مهم هذا الكلام، واحد، كل خطة أيا كانت أخي أحمد يجب أن يكون مطلعها تحميل الاحتلال مسؤولية الدمار الذي أحدثته، سواء في نور شمس ولا في خان يونس. لازم يتحمل حتى لا يتكرر المشهد يا أخي أحمد. 2، لازم إحنا ما نعمل نضع خطط يعني عارف بناء على أساس الدمار والموت كما لو إنه هذه نتيجة كوارث طبيعية. هذا مش اللي عمال بينطرح بالعربي أخي أحمد، العربي الفصيح، كأنه إحنا بنعيد إعمار
سواء في نور شمس ولا في رفح، على أنه هذه كوارث طبيعية، هزات أرضية صارت ولا زلازل ولا براكين ولا مش عارف إيش، وبدنا نعيد ونظبطه تاني. عشان هيك لا، هذه حرب أعلنت على شعبنا وعلى مدننا وقرانا ومخيماتنا، وعليه هذا بند 2 لازم نحطه في أساس كل خطة. والثالثة، ممنوع انه نتجاوز او نتجاهل الجذور السياسيه للحرب اللي شنت علينا وللدمار اللي احدث في مخيماتنا وقرانا ومدننا في اي خطه. ولازم ناكد على انهاء الاحتلال والحصار كبند رئيسي. هدول الامور مهمه جدا قبل ان نحكي عن اي شيء في دور القطاع الخاص او دور الممولين او كذا. ما في ممول من خبرتي الشخصية أخي أحمد إلا يتبع سياسات بلده حطتها، البرلمان تاعه حطها. على سبيل المثال بتلاقي في دول من ضمنها الولايات المتحدة الأمريكية وألمانيا على سبيل المثال للحصر، كانت بتوجه تمويلها منذ عام 94 حتى تاريخه إلى موضوع إدارة مصادر المياه وتعظيم بناء محطات معالجة، عشان هذا متطلب يفرض الجانب الاحتلالي على المانح، إنه أنت افرض عليهم هذه المشاريع. هي لازماهم عشان هذه بتوفر لي موارد مياه أكبر لا إسرائيل. وبالتالي إحنا لازم نكون عارفين ليش الأولويات تفرض علينا وما هو الحل في إجابتها والتعاطي معها والتعامل معها. لازم نكون فاهمين إنه في دول بتقول لك أنا مستعد أمول لك التعليم في المدرسة وكذا، بس بدي أغير المناهج، والمناهج لازم تتغير. بديش أكتب فيها يافا وحيفا وعكا والناصرة والعفولة، بدي أكتب فيها بس طول كرم، نابلس، جنين، خان يونس، رفح، غزة. بدي أنسي الأجيال معنى ذلك تاريخهم وحقوقهم وثقافتهم. وبالتالي بدي أكون فاهم أنا ومتمرس، مش لا يكفي قراءة الكتب، لازم التمرس، الخبرة. وإحنا بصراحة موجود عندنا كادر وطني فلسطيني، لكن والله أنا أرى يا أخي أحمد ولست هنا ديفل أدفوكيت، إنما لا يستعان به ولا يسترشد به. عمالنا بنحط ناس. مين بده يسترشد فيه؟ اللي بيعملوا الخطط. مين اللي بيعملوا الخطط؟ اللي بيعملوا الخطط، اللي بيشاركوا في إعداد الخطط. المفروض الحكومة، المجتمع المدني، الهيئات المحلية، القطاع الخاص، والمجتمع الدولي زي مين؟ زي البنك الدولي والاتحاد الأوروبي والأمم المتحدة. هدول اللي طب هدول بيمشوا فعليا بناء على ريكويرمنتس مسبقة موجودة أو شروط موجودة فعليا بحطها الاحتلال، صح؟ هدول المفروض يمشوا على الريكويرمنتس الثلاثة اللي حكيت لك إياهم الآن. أوكي. هدول ممنوع يعملوا خطة اسمها خطة إغاثة على أساس إنساني، وكأنه قضيتنا قضية إنسانية. ما بيصير. هذا اللي بقول لك إياه. وهدول يمكن بيستعينوا، أنا شفت بعيني إنه بيستعينوا بكوادر. الكوادر هذه كلها معينة من مثلا البنك الدولي أو UNDP أو كذا، قد تكون ليست ذات خبرة فيما يحدث على الأرض في قطاع غزة على سبيل المثال أو في نور شمس. هذا الكلام أنا بقول يا ريت ناخد بالنا منه يا أحمد، من ناحية الادفوكيشن بس، عشان يكون اللي بيحط الخطة يضع البعد والرؤية في القضايا الثلاثة اللي طرحتهم عليه قبل شوي. متفقين. بس مرة تانية، انت فعليا لما بدك تيجي تعمل إعادة إعمار، حكينا في قضية المشروع الوطني اللي هو فعليا كيف بتفرع منه أكتر من قضية، بس ما في مقاول
بيقدر يشتغل من غير موافقة إسرائيلية ومن غير شرعية إسرائيلية في المناطق اللي إحنا موجودة عندها، متفقين على هاي؟ بدي أقول لك التالي: ما بيصير أعمل خطة إعادة إعمار وأعقد مؤتمر مانحين وأجيب العالم بدون ما يكون عندي شروط سياسية تتيح إمكانية إعادة البناء والإعمار في نور شمس وفي جنين وفي رفح وفي خان يونس وفي جباليا. ما بيصير. ما بروح أنا فقط عشان يزداد علي العبء زي الجي ار ام اللي فرضته إسرائيل بعد حرب 2014. فرض نظام إدخال إسمنت وحديد وألمنيوم ومواد بناء وكذا وكذا ومواد طبية بالقطارة، وكل قطرة إسمنت مراقبة أين ذهبت وأين تذهب وأين تؤول. ما قدرنا نكمل إعادة البناء. عملنا خطة في 2014 وطلعنا في ديسمبر 2014 إلى مؤتمر المانحين في القاهرة، وأنا كنت مشارك فيه شخصيا، وحصلنا على تعهدات. وقامت على سبيل المثال أحد الدول وهي قطر ببناء مشروعات وصلت إلى من قرابة $1,000,000,000 في قطاع غزة من إعادة البناء، ولكن لم تستكمل هذه المشاريع. ليش؟ لأن النظام اللي فرضته إسرائيل آنذاك اسمه جي ار ام هو طريقة مذلة لإعادة البناء. شو يعني GRM؟ طريقة اختصارا لشو؟ هو نظام لمراقبة دخول مواد البناء المطلوبة لإعادة الإعمار، مراقبة بكاميرات وبجي بي اس وجي اي اس، بحيث انه لا تستخدم لاستخدامات غير التي تريدها إسرائيل ومن لف لفيفها. هذا هو النظام فرضته، أوكي. وكان ووافق عليه لأنه لم يكن هناك بديل. الآن أنا بحكي لا، ما بصير. شروط سياسية واضحة، معابر مفتوحة بالكامل سواء في الضفة الغربية أو في غزة عشان تدخل مواد وبناء وقدرات وإمكانيات وشركات ضخمة. لا يمكن إعادة بناء قطاع غزة حتى بدولة كاملة، مع احترامي لأيا كانت هذه الدولة. دول لازم تتعاون وتتشارك، لازم نقوم مع بعض بجهد تكاتفي عربي إسلامي دولي. هذا الجهد لازم يقوم به شركات عملاقة عربية تركية أجنبية ذات علاقة طيبة مع فلسطين تدافع عن الحق الفلسطيني. مهم جدا. إحنا بدنا كل إيد تسقف معنا. طب بالتشخيص اليوم بالإشي كيف عم بيكون اليوم كمان، هل إسرائيل تتحكم أو توجه وتعيد هندسة نخب اقتصادية جديدة من خلال فعليا تمرير بعض المشاريع أو قبول بعض المشاريع لشركات ومقاولين محددين في الضفة وفي لا غزة؟ لا. لا لا، إسرائيل طيب لا تملك ذلك. طب في ادعاء بقول إنه فعليا إسرائيل استهدفت مثلا الآليات تبعت المقاول الفلاني، كويس؟ في الوقت الثاني لما اجوا بدهم يعملوا مثلا وقت نتسريم كان او وقت فعليا في بعض المشاريع الاعماريه الصغيره كان بنحكى على مقاولين اثنين فقط مسموح لهم يشتغلوا في غزه. لا لا، هذا كلام أخي أحمد، هذا كلام فيه نوع من التضليل. هدول المقاولين الاثنين على سبيل المثال أنا بعرفهم بالاسم، والمشروع هو كان بناء الميناء العائم اللي اقترحه الرئيس الأمريكي السابق صحيح. قبالة منطقة بجنوب الشيخ عجلين في قطاع غزة. وأعلم ليش اختاروهم، والاختيار كان هو لأنه عندهم معدات كباشات بالعربي وشاحنات تنقل هذه الصخور والقواعد المهدومة إلى هذه المنطقة عشان تبني ميناء طوارئ عائم. ولولا أنه عندهم هدول ما اختيروا. اثنين، ما كان في هناك نظام بيدنج، نظام طرح عطاءات، لم يكن هناك. هو بعتوا طلبوا هذا المقاول، شافوا المعدات، ومش إسرائيل اللي طلبتهم عشان تكون عارف. اللي طلبتهم المركز مركز المطبخ المركزي العالمي، الوورلد سنترال كيتشن، وهي مؤسسة أمريكية. هذه المؤسسة هي من قامت بالتعاقد مع المقاولين الاثنين. لكن الدعايات
والقصب والقيل والقال بتخليك تفهم إنه المقاولين هدول اثنين اختارتهم إسرائيل. ليش؟ والله هدول جمعتها. لا مش هيك يا عمي. ما نحن ليش نشوه شعبنا ونعطي معلش شهادات معلش وطنية؟ متفقين. أول شيء أنا بس بدي أتحفظ على التضليل تمام شوي، لأنه يعني بعمل أكثر من دور هون، فإحنا مش عم نعمل تضليل فعليا. بس من مكان تاني، إذا بدي أقول إنه إسرائيل مش راضي عن المقاول الفلاني، يعني هيك بدي أفترض بتنحيه، صح أو لا؟ يعني لا بحالة الضفة خليني أروح، ما بيشتغل، ما فيش مجال، فيش تصاريح. لا مش صحيح. أقول لك ليش مش صحيح. لأنه مش إسرائيل اللي بتطرح العطاءات وبترسل العطاءات. مثلا في الضفة الغربية بيجي المانح على سبيل المثال اسمه KfW الألماني، بيطرح عطاءات بقدموا لها المقاولين. ما في إمكانية إنه هذا المقاول يقال عليه فيتنج إسرائيلي ولا لا. الأمريكان بيعملوا هيك، بيعملوا فيتنج على المقاولين، الأمريكان فقط. باقي الدول العالم ما في عندها نظام الفيتنج، إنه هذا بتاخذ فيتنج من إسرائيل، هذا مقبول عندك ولا مش مقبول. باقي المقاولين، وأنا بتكلم من واقع خبرة، ليس فقط إشي نظري يا أخي أحمد. أنا مارست هذا الدور في جميع المؤسسات. ما في فيتنج إلا النظام الأمريكي اللي كان بيفرض الفيتنج، وبالطبع هذا الفيتنج هم بيقولوا إنه أمريكي بس هو بالتعاون مع الطرف الاحتلال. أما غير هيك أنت قطر نفذت مشاريع ضخمة جدا في غزة، من ضمنها شارع صلاح الدين، مشروع ضخم جدا كلف أكثر من 350 مليون دولار. هل هي عملت فيتنج؟ لا ما عملت فيتنج. اختارت بناء على عطاء، وكان لجنة وشاركت فيها الوزارات والمؤسسات ذات الاختصاص. وياما أنا شخصيا قيمت هذه العطاءات وعرفت المداخل والمخارج، إنه ما في فيتنج إلا مع جهة واحدة كما ذكرت لك. أنا لذلك بخالف هذا المبدأ. هذا نوع من إيحاءات، بدي أسميه تضليل. أنت زعلتك كلمة تضليل، لا أنا بدي أقول إيحاء. أنا بوهم الناس إنه إسرائيل شمعت الاحتلال، هي مانع المقاولين يشتغلوا. لا يا عمي، لا يا عمي مش هيك. ما تفهموها غلط. ما بتعمل فيتنج إسرائيل على مقاولين لأنه مش حقها. هي لا تستطيع إدارة هذا الشأن. هذا الشأن تدير وزارة الأشغال والإسكان الفلسطينية على سبيل المثال، وزارة الصحة، وزارة التعليم. ما بتطلب وزارة التعليم لو تعمل مدارس فيتنج من إسرائيل على المقاولين، لا طبعا لا. طيب متفقين. في حالة المقاولين، هلا أنا بعد ما فسرت لي أكتر فهمت أكتر ليش ممكن يبرز اسم رجل أعمال فلسطيني من الضفة في سياق إعادة الإعمار في غزة اليوم. لأنه ذكروا قبل فترة 5 أسماء وشوهوا عليهم إنه هدول بيسمسروا وبياخدوا آه، أسميها رسوم تنسيق لإدخال البضائع والمساعدات. وعملوا الليلة كبيرة، أكيد أخي أحمد أنت سمعتها ومن المشاهدين سمعوا فيها. ثبت إنه هذا مش صحيح يا عمي. إسرائيل عندها آليات بتعمل فيها داخل إسرائيل ومع تجار، إنه بيتقاسموا هذا الشيء بطريقة وأخرى. يعني الفساد، أنا وجهة نظري في هذا المنظور، هو فساد من جهات في إسرائيل مع فساد جهات من تجار استطاعوا أنه يعملوا هذا الكلام المرغوب، ولكنه سرعان انكشف ونشروا. جهات رسمية نشرت هذا الكلام وصار تحقيقات وأوقف هذا. أنا لما تبرز شخص أو شخصين أو 3 أو 4 في استهداف لهذه العملية، ليش ما في حدا؟ تعال شوف في قطاع غزة، انت شايف مين بقدم مساعدات للناس؟ بس مش نقاش المساعدات دكتور من مكان مثلا فرضا بنفع نحكي الاسم يعني من غير حرج، لأنه في الصحف الفلسطينية العربية يعني كمان الأجنبية، مثلا اسم مثل بشار المصري، كويس، رجل أعمال موجود في الضفة الغربية، ليش يبرز اسمه الآن في نقاش إعادة الإعمار في غزة فرضا على سبيل المثال يعني؟
هون في أنا الناس حقها إنه تيجي تتعامل، هذا رجل أعمال، هذا جزء من سياسي ما، كمان بيتم تقديمه إنه هو مقرب من كذا وقريب من كذا، أو بيتم الادعاء عليه أو هو ادعى على نفسه. بتعرف هون في خلط بصير يعني، بطل عارف حتى مصدر التسريب من وين أو مصدر الخبر، سواء اللي طلع فيها آرتس أو بجيروسالم بوست مثلا. بس هون في إشي تداخل مع السياسي، هو رجل أعمال عنده فلوس، عنده شركات تنفذ، وكمان تداخل مع السياسي، وهذا جانب من اللي أنا بسأل عنه. آه خليني أجاوبك، لأنه مطلع أنا وبعرف في القصة هذه. لأنه هو الرجل الأعمال الفلسطيني الوحيد اللي عمل 3 مطابخ في داخل مناطق الإيواء في قطاع غزة، واستطاع أنه يقدم حتى تاريخه حوالي 4.5 مليون وجبة مجانا وبتبرع منه. هو من قام بشراء الأدوية المخزنة في مخازن لأهم شركتين إنتاج أدوية في الضفة الغربية موجودة في مخازن في قطاع غزة، اشتراها وتبرع بها للمستشفيات. هو من استطاع أنه يدخل حليب ومواد غذائية في وقت الأزمة لأنه عنده فنادق وشركات في داخل قطاع غزة. هو من استطاع أنه يقول كل فواتير جوال اللي هي الأداة الوحيدة الموجودة في تقريبا في قطاع غزة، هي عبارة ما بدفع الناس مقابلها مال، إنما قال طول الفترة أنا كذا. هذا يعتبر نوع من الصمود، نوع من التحدي، نوع من المواجهة، وبالتالي ممكن يكون الهدف هو أيضا إسرائيلي. لا نريد أن نبض عينينا كما قلت أنت أخي أحمد، وبس نكون ديفل أدفوكيت وناخذ القصة السلبية وننسى لا لا، مش الإيجابية. ما بناخدها سلبي، احنا بناخدها زي ما هي، اقتصاد سياسي بنحكي. بشار المصري اليوم بهذا السياق باللي تفضلت فيه حضرتك، اللي هو جهد مقدر وعظيم، هذا مش مجرد رجل أعمال خير، هو رجل أعمال فعليا بيأثر وبيشتغل بالسياسة بشكل مباشر. تمام، عنده علاقات مع الأمريكان، عنده علاقات مع الإسرائيليين، وعنده علاقات مع الفلسطينيين. كويس، ما كان بيقدر يدخل كل اللي حضرتك تفضلت فيه غير لأنه عنده علاقات جيدة مع الإسرائيليين فرضا. الآن لما أنا بحكي عنه اليوم، تمام، ما بحكي بعين الشك أو الشيطنة، بقدر ما إنه بجرب أقول إنه هاد شو قاعد بصير اليوم بإعادة الإعمار بالحديث عن المشاريع اللي موجودة قد تكون فعليا كمان مصدر للتأثير السياسي ومصدر لتقديم شخصيات مثل بشار المصري فقط. يعني أنا ما أنا بروح بعتقد بالشيطنة، بس بحكي معها، بحكي عنها بهذا الإطار يعني. لازم انه في هذه النقطة اللي هي انك تقدم اسرائيل نماذج من قطاع الخاص الفلسطيني ورجال الاعمال الفلسطينية وتدعم اسرائيل. ليس لا تملك مال المانحين. مال المانحين حسب ما هو متفق عليه في الخطة العربية اللي هي المصرية الأساس، العربية المصرية الإسلامية التي اعتمدت في الجامعة العربية والتي اعتمدت في الاجتماع اللي عقد للدول الإسلامية، تشترط وجود صندوق. هذا الصندوق بديره البنك الدولي، يعني التمويل هو عبر آليات البنك الدولي والتنفيذ عبر آليات البنك الدولي. يا سلام لو كل اللي بينفذوا يكونوا رجال أعمال فلسطينيين وناجحين وقادرين وقدموا مثل ما قلت أنت. بشار المصري قدم، بشار المصري وأنا أشهد بذلك، قدم في مرحلة حرب وإبادة، وبالرغم أنه دمر له 500 دنم منطقة صناعية، ودمر أكبر فندق في فلسطين واسمه أيان، فندق أيان، دمر له كثير من المرافق، ولا بالتالي هو أصر على الاستمرار. بدنا هذه النماذج الأخرى تتقدم في الصفوف، ليس فقط فلسطينيا وعربيا. ليش ما يتقدموا رجال الأعمال العرب الكبار ورجال أعمال الفلسطينيين الآخرين يقدموا صفوف ويطلبوا؟ هو لأنه أمريكي الجنسية بالمناسبة يستطيع أن ينسق مع الجانب الأمريكي ويطلب ويضغط على الجانب الأمريكي دخلوا هذه الأشياء. بدي أفتح مطابخ زي الوولد سنترال كيتشن ما فتح مطابخ. أنا كمواطن أمريكي بدي أفتح مطابخ، ليش ما يعملوا الآخرين اللي أنا بعرف أيضا أسمائهم ولكن لا أريد أن أذكر أسمائهم من
أصحاب الجنسيات الأخرى الفلسطينيين كبار وأكبر من حجم السيد بشار المصري وغيره أكبر. ليش ما هم يفتحوا مطابخ؟ ليش ما هم؟ لأن جنسياتهم الأخرى وشركاتهم الموجودة في أمريكا ما يعملوا نفس الإجراء ويساعدوا شعبنا. بس دكتور، بتحس إنه لازم نحكي أكتر عن السياسة أكتر من الشيء الإغاثي؟ يعني مع كامل التقدير للجانب الإغاثي اللي موجود، إحنا قضيتنا قضية سياسية مش قضية إنسانية. بمعنى ممكن يعني ما يكون عندنا أي تحفظ ولا أي نقاش على أي حدا ممكن يقدم يعني أي وجبة غذاء، يعني سواء وجبة ولا 4,500,000 وجبة. النقاش قضيتنا هي مش قضية إنسانية، قضية سياسية. فبالتالي بنرجع هون لنقاش السياسي من أول وجديد. بس يعني يمكن حبيت هيك أحكي عنه لأنه حتى أحيانا منصير، يعني أنا بالنسبة لإلي لما سألت السؤال أو حكيت أو ذكرت اسم فرضا مثل رجل الأعمال بشار المصري، عارف اللي حضرتك تفضلت فيه، وشكرا على التفاصيل هاي، على السرد مهم يعني. بس بسياق أنا كنت بفكر أكتر بسياق سياسي. مع ذلك إذا من بداية الحوار لهسه إحنا فعليا نتفق أنا وياك على كتير مفاصل، بس واضح جدا إنه دائما ما في جهة موجودة فلسطينية بتحط معايير موحدة. بمعنى بتيجي بتقول إنه هيك منخطط، هيك مننفذ، هاي الشروط اللي موجودة، رجال أعمال فلسطينيين الوطنيين اللي لازم يشاركوا ضمن هذه البرامج، ضمن هذه الاشتراطات. في أفق لجهة وطنية فلسطينية تقود ملف إعادة إعمار فعليا آه، مخيم نور شمس، مخيم جنين، مخيم طول كرم، أو كل قطاع غزة؟ شو مواصفات هذه الجهة؟ شو بروفايلها؟ ماشي. أولا أخي أحمد، أنت من أحضرتني إلى مربع الإغاثة، وأنا قلت في البداية إنه لا إعادة إعمار ولا خطة إعادة إعمار بدون قرار سياسي واضح. وبدأت من هذا المنطلق وأعطيتك 3 محاور سياسية الأصل يقوم عليها إعادة الإعمار. ولكنه لما بيقوموا، وأنا هنا نداء هذا أيضا من خلال قناتك الكريمة، نداء لكل رجال أعمال العرب المسلمين في الدول الإسلامية الفلسطينيين، إن لما يكون 96% حسب تقرير البنك الدولي اللي صدر في مارس الماضي من أطفال قطاع غزة في عمر ما بين 6 شهور إلى 23 شهر، عمر صغير يعني أقل من 2 سنين، ونساء قطاع غزة 96% منهم لا يجدوا حاجتهم من الطعام اليومي، والكل بحط ودن من طين وودن من عجين، بدخل الكلام من هون وبطلع من هناك وما بيعمل شيء. أنا من خلال محطتك بنادي إنه بدنا رجال الأعمال والمؤسسات الخيرية والدول الصديقة والشقيقة تطلع على هدول 96% اللي ماتوا جوع. حرب تجويع عبادة. عشان هيك كل من قدم أنا بعمل أصبعي له هيك ثامب أب، لأنه هذا مطلوب. هو بيغيث شعبنا، بيخليه يصمد على أرضنا. النقطة السياسية أكثر من إنه يكون في جهة مركزية واحدة للتخطيط موجودة، وهي وزارة التخطيط والتعاون الدولي. وهذه الوزارة عندها طواقم، وكلهم طواقم ما شاء الله عليهم، يعني خبراء وكذا، وبيطلبوا من الوزارات الفرعية، وزارات اللاين مينسترز بنسميها، بيطلبوا من كل وزارة تقدم خطتها القطاعية والوزارية، وبيعملوا نوع من إعادة الدراسة والدمج، وبيستعينوا بخبرات مختلفة خارجية وداخلية، وبيعيدوا عملوا خطة من السلطة الفلسطينية. هذه الخطة عدت في شهر 2 وتناقش الآن في ظل مع الخطة المصرية اللي اعتمدت في الجامعة العربية، وتناقش بحيث انه تعطى الخطة المصرية اللي هي اصبحت اسمها العربية الاسلامية ايضا، تعطى الجانب التنفيذي كبرامج تنفيذية تأخذ في الحسبان المكان والزمان والتاريخ والثقافة والبعد الوطني وإلى آخره. وبالتالي هذه الجهة موجودة. لكن سؤالك مش كامل.
هل تنفع هذه الجهة إنه هي اللي تقوم بكل شيء؟ أنا بقول لك لا، الجهة هذه لازم يكون في عندها لا مركزية فيها التنفيذ والمرابطة والتنفيذ. يعني قطاع غزة للوضع الجغرافي المنعزل عن الضفة الغربية اللي فرضوا الاحتلال واتفاقية أوسلو، لازم يكون في هناك هيئة لإعادة الإعمار، هيئة مستقلة. هذه الهيئة تكون قادرة على الإشراف على كل ما يخطط له وما ينفذ على قطاع غزة بالبعد الوطني، بالبعد الفلسطيني. هذا مهم جدا. وكذلك الأمر لمنطقة طول كرم وجنين وطوباس اللي أتاها الدمار وتكرار الدمار. إذن هذا هو ردي على نقطة الرؤية المركزية ولا مركزية في التخطيط والتنفيذ وإعادة الإعمار. طب بنفع نرجع لاختار أي معركة أو أي حرب سابقة، تمام، كيف الإشي تنفذ؟ بنفع عشان بس تفهمنا الإشي كيف أصلا بالعادة بكون. وبحب لو سمحت إذا بتثير فضولنا، لأنه في قصة هيك سابقة تاريخها بنفع نحكي عنها بأثر رجع كويس. 2002 مخيم جنين نموذج. وإذا في أي معركة فعليا بحالة غزة اليوم، يعني بالآخر 10 ل 15 سنة، بكون ممنون لك جدا، لأنه في نقاش هناك صار كمان يعني هيك لافت. خليني أحكي لك من ذاكرتي المؤسساتية. تفضل. أنا كنت عضو في اللجنة الوطنية لإعادة الإعمار لعام 2014. شكل مجلس الوزراء آنذاك لجنة وطنية للإشراف على قصة إعادة الإعمار وإعداد الخطة الوطنية والآخرين، وقمنا بإعداد الخطة الوطنية لإعادة الإعمار وذهبنا بها. طبعا إعداد الخطة لا يتم من لجنة، اللجنة هي لجنة إشراف فقط على المخرج، أما الوزارات المعنية هي التي تقوم. يعني الصحة بتقدم خطتها في القطاع الصحي لإعادة الإعمار، التعليم كذلك، الأشغال العامة والإسكان كذلك، وهكذا الوزارات القطاعية بتقدم خططها، وبالتالي يتم دمج هذه الخطط وإعادة تشكيلها لتصبح خطة وطنية جامعة للقطاعات الاقتصادية والاجتماعية المختلفة في إعادة البناء. بعد ذلك تقوم هذه اللجنة بالإشراف على التمويل اللي جاي من عمليا الدول المانحة بالتنسيق. يعني كيف؟ يعني الخارجية هي الوزارة التي تقوم بمخاطبة الدول المانحة، ولكنه التنفيذ بيتم دائما الدولة المانحة بتكون لها كاونتر بارت، لها جهة مقابل. لو كان المشروع زراعي بتكون الجهة الزراعية مقابل لها وزارة الزراعة، بالاتفاق بينهم بتطرح عطاءات. العطاءات هذه بتترسى وبتتنفذ تحت إشراف، واللجنة الوطنية بتراقب هذه العملية وبتقدم تقاريرها إلى مجلس الوزراء. وشكل زي جسم إداري للجنة، ترأسوا فريق فلسطيني عشان يكونوا على الأرض شايفين قديش بتنفذ وكذا. ولأنه كان ليس هناك بعد سياسي في مطلع القصة، وهو أن إسرائيل فرضت ما يسمى بالنظام ودخول المواد الGRM على قطاع غزة، عطلت كثير من إدخال المواد البناء، وبالتالي تم تأخير عملية إعادة البناء. هذه تجربة من التجارب اللي أنا شهدتها، ولم يستطع أن إنهاء ما يقارب من 50% من كل ما دمنا. هاي مرة تانية أي سنة 2014 هاي؟ الحرب 2014. هاي حرب 2014. اوكي. طب بنفع نحكي كم سنة؟ هل بنفع نقول تم في سنة من السنين تم استكمال إعادة الإعمار؟ ولم يتم ولا مرة يا أحمد. حتى 2021 اللي ذاكرتي بتقول إنه هم كانوا 1200 مبنى تم تدميرهم، ما تم إعادة بنائهم أعتقد 200 على ذاكرتي، 200 يعني. طب هذا الإشي التراكم اللي بصير إنه الناس فعليا بتكون من غير بيوت، شو بصير فيها؟ أولا في آليات احنا ما دخلنا بتفاصيلها، ممكن في آليات 2014 كان بيتقدم إيجار
للناس هذه إمم. تستأجر شقق تعيش فيها، أو تعطى كرفانات، أي اللي هي مباني مؤقتة للسكن فيها على بال ما يتم إعادة إعمار بيوتها. هذه كانت أحد الآليات اللي بنستخدمها. أو يتم ترميم الجزء الصالح من مبانيهم على حساب المانحين طبعا للسكن فيها. وبالتالي أنا اللي حكيت لك إياه كل هذا تم، ولكن لم يتم إعادة البناء والإعمار الكامل، والسبب هو الاحتلال. طب لمّا بتحكي 2021 1200 انهدم من انبنى يا دوب 200. هل البقية بينفع نقول إنه في فصائل أو تنظيمات أو جهات محلية بنتها بمعزل عنكم؟ ما فهمت عليك السؤال. باقصد لمّا إحنا بنيجي بنقول 1200 أنت تقديرك بتقول 1200 وحدة سكنية انهدمت، انبنى منها بعد 2021 200 كويس؟ آه تمام. البقية هل هذا الرقم شامل لكل ما تم إعادة بناؤه؟ لأنه في غزة على سبيل المثال كنا بنسمعه في الضفة كمان إنه إذا انهدم بيت حدا في التنظيم بيجيب له بيعطيه فلوس فعليا أو بيساعده بشيء ما، هذا ضمن الحسبة اللي إحنا بنحكي عنه ولا لا؟ والله أنا ما عندي علم بالتنظيمات اللي بتعطي مصاري هذه، أنا ما عندي علم فيها. أعتذر إنه أنا ما عنديش علم، ولا كان حكيت لك ما شفت أنا تنظيم. أنا بيت انهد، وفي عام 2011 انهد برضه سور إلي كامل طويل، ما حد لا عوضني لا تنظيم ولا عد بناءه. في قصور زي ما قلت لك الاحتلال منع كثير من دخول مواد البناء، ومنع من حتى الممولين صار عندهم تراجع في قصة التمويل. أنت بتعرف تحكي لي إشي صادم هسه، بمعنى إنه حتى شكل الاحتفاء الدائم اللي كان ب بنماذج إعادة الإعمار أو إنه بالإعمار في غزة ما بعد كل حرب، يعني هو يمكن جزء منه لتعزيز صمود الناس، بس الأرقام اللي أنت عم تحكيها هي صادمة، بمعنى إنه أصلا إحنا ولا مرة كان في عنا إعادة إعمار بالشكل اللي حضرتك فضلت فيه بالحلقة هاي يعني. ولا مرة تم إعادة إعمار كاملة وأخذت الناس حقوقها كاملة مطلقا على حسب معلوماتي الشخصية. وإن كنت أنا خاطئ الناس تعذرني، أنا ذاكرتي تقول إنه ولا مرة إعادة الإعمار أكملت إلى نهايتها، والسبب هو الاحتلال. ولم تقم تنظيمات بتعويض الناس على حسب معلومات. في نقاش بضل يكون موجود حاضر على قضية التخطيط من بنى تحتية لفوق. هذا النقاش انفجر، أنا بتذكر وعيت له أول إشي كان غريب شوي بعد مخيم جنين لما كانت الجرافات قاعدة بتجرف فيه الناس. بذكر في هنا ما كانوا بقولوا بس قاعدين بهدموا فيه، زي كأنه أصلا العقل الفلسطيني معتاد على أو مبرمج على إنه يمكن بناء كل شيء. فكان في نقاش على إنه رح بينزلوا بيهدوا في المخيمات قاعدين أو في مخيم جنين تحديدًا حينها، لإنه المقاومين تخبوا فيه أو هو مكان لتعزيز صمود الناس أو في مكان صار كذا وكذا وكذا. هو جاء بعد معركة. ال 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 الآن دائمًا كان في نقد جاء قوي وحاد ضد كيف تم بناء مخيم جنين. اليوم هذا النقاش نفسه برجع على مخيم طول كرم ومخيم نور شمس فرضا، بمعنى كيف شكل الهدم، كيف الناس حتى قاعدة بتشوف إعادة، يعني إنه فتح شارع في حارة قديمة كانوا متحصنين فيها الشباب بحفروا فيها، فالناس صارت اليوم تستنى بانتهاء مشاريع إعادة الهندسة، يعني مش دمار وهدم وتجريف وهيك. هذا جزء من الاجتياح اللي إحنا بنشوفه. بالمقابل وقت البناء كان يربكني دايما فكرة إنه طب أنا كيف بدي أرجع أبني مخيم مرة تانية بمعايير الصمود السابقة؟ يعني أنتوا لما بتيجي بتنقد كل خطط إعادة البناء اللي بدها تنبنى، ما بنفع ألزق البيوت من أول وجديد جنب بعض وأعمل هاي الزكة اللي كان فعليا المقاوم يتخبى فيها. هاي فكرة مستحيلة، يعني ما بتزبط. وما بعرف شو البنى اللي ممكن تنبنى بواقع فرضا مخيم جنين أو مخيم طول كرم أو مخيم نور شمس أو في قطاع غزة في حالة مخيم جباليا كمان، اللي البنيان فيه استعصى، يعني كان جزء من عرقل أو كان تحدي عند الاحتلال. ما بعرف كيف بدي أرجع أبنيه مرة تانية. سؤال التخطيط هون بالأساس في
إشي اللي أنا مجبور أتعاطى فيه مع آآ يمكن ظروف بتحكي بكيف الشيء الحضري، الشيء المتقدم، الشيء اللي بيخدمني وبيخدم أجيال لقدام، والشيء اللي بيخدم النمو كمان اللي موجود. وبذات الوقت في عندي معادلة جدًا صعبة، إنه أنا بدي أبني هذا التخطيط، بدي أخطط مدن بشكل مقاوم للاحتلال. أنا ما باعرف كيف هدول بنجمعوا، وباعتقد دائمًا إنه في أصحاب وجهات نظر، ما في واحد جمع التنتين مع بعض، في واحد بوقف هون على حساب التاني، أو في واحد بوقف هون على حساب هذه النقطة. أنا رأيي أحمد يعني سؤالك شوية كومبلكس، شوية مركب، ولكن المدخل لإعادة الإعمار لا يكون مدخل عمراني، هو بس كيف أعمل مباني وبيوت وطرق، هو مدخل سياسي زي ما حكيت لك وركزت من البداية. صحيح. أنا بدي أعيد بناء أي شيء لبعد اسمه بعد تحرري، بعد صمود وتحدي وتصدي. بدون هدول الألف باء جيم ما لازم أدخل في قصص أبني مباني هاي رايز بيلدينجز، يعني ناطحات سحاب زي اللي في نيويورك وفي كذا دولة جميلة وجلاس وكل شيء، وفي الآخر بضربة واحدة بتروح وعيد بناء مرة تانية. أنا لازم أعيد بناء على أساس إنه أنا بثبت شعبي وبعطيله المكانة. عدد سكان، تديك مثال، لما نقول عدد سكان قطاع غزة الآن حسب إحصائياتنا العام الماضي 2.4 قول 2.5 مليون بني آدم. وال2.5 مليون لما أفكر على المدى الطويل يعني 2050 حسب الدراسات اللي عملناها وأخذنا السيناريو المتوسط، فبيطلع لازم نخطط قطاع غزة على انه في 2050 بده يكون في 6.5 مليون بني ادم. طب اذا انا مخيم الشاطئ مساحته 1 كيلو متر مربع وفي حوالي 120 او 150 الف بني ادم عايشين، كيف انا بدي اعيد بناؤه الان واخذ في الحسبان انه انا قدامي عشرات السنين اجيال قادمه؟ فلازم يكون اعاده البناء ياخذ في الحسبان التنميه ومحدثاتها والبارامترز تاعتها. لازم اقول ايش بده يستوعب، ايش في مرافق تعليميه وصحيه واجتماعيه لازم تكون موجوده، ايش في اماكن متسعه وخضراء تربط الانسان بالمكان وتجدد الهويه الفلسطينيه في هذا المكان وتحافظ على الماهيه السياسيه للمخيم. مش غلط اني افكر اني اعمل هاي رايز بيلدينجز. هدول المباني تستطيع تستوعب التعاظم في عدد السكان القادم على مخيم زي هذه المخيمات. ليش؟ لأنه قطاع غزة ما في مساحات أرض إنها توسع أفقيا، كل مساحته 365 كيلومتر مربع، أكثر مكان تقريبا مكتظ في العالم. وبالتالي أنا ما بقدر أتوسع أفقيا، لازم أفكر في التوسع الرأسي بحيث أني أحافظ على الهوية السياسية لكل مكان ولكل قرية ومخيم ومدينة، أحافظ على أني أعطي أمل لهدول الأطفال اللي حكيت لك عنهم اللي حرموا الحلم تاع الطفولة، البراعة تاع الطفولة في حرب استدامت أكثر من 540 يوم حتى الآن. هذه الحرب دمرت كثير، خاصة في الجزء الاجتماعي والبشري، أو اللي هو الأهم بالنسبة لنا من الجزء المادي. طب إذا بدي أمسك اللاي أوت تبع مخيم جنين، هل بتعتقد بشكل نقدي في شيء بتغير فيه عشان يعزز صمود الناس أكتر؟ أي مخيم، مش عقد بس مخيم جنين. لا، لأنه 2002، لأنه في قصة كاملة، قصدي معلش عم برجع لهداك الوقت. أنا مش غلط إني أعيد تخطيط أي مخيم بحيث إنه يكون والله في ملاجئ تحت في الطابق الأرضي، الأندر جراوند، يعني قصدي في طابقين 3 ملاجئ
عشان أنا لما يصير في اللي بيصير الآن في ناس ممكن تحتمي، ما إمم. يكونش سهل علينا إنه تتحطم على رؤوسنا الأسقف ونهرب. في 45 ألف مواطن طلعوا من طول كرم ومن جنين وجالسين الآن في العراء تقريبا. لازم أنا أفكر إني ما أخلي هذا يتكرر في إعادة البناء، أعطي متسع وأعطي أماكن للحماية وأماكن للإعاشة في ظل ظروف وحدوث ظروف عدوانية علينا مرة أخرى. لازم أفكر هيك. إمم. إمم. أنت بلّشت حكيت لي على علاقة يعني أبنائك في غزة كيف انهزّت ما بعد خسارة البيت بشكل أساسي، طبعا. وكمان أشرت لي لفكرة إنه صار في يمكن يعني لمّا شرحت لي فهمت إنه كمان كان في مقتل لأكثر من فكرة إعادة بناء أو محاولة إعادة بناء، فهو في إشي تراكمي صار. وهلّأ بس أنت حكيت لي صدمتني يعني، بإنه ولا مرّة تم إعادة الإعمار في غزة، يعني ولا مرّة. ف ففي إشي هون اللي أنا صرت أفهمه خاصةً بحرب 2014 ليش ما قبل 2023 يعني أنا مساوي حلقة فعليًا على ليش الشباب بتهاجر من غزة. ليش صارت فعليًا إنه في سياق الهجرة من غزة بالأرقام أو سياق خروج الناس من غزة دون عودتها، يعني صار في إشي يعني وقتها بندرس وبنحكى عنه في أرقام عم بتكون موجودة وفي حالة من التطبيع معه كانت داخل القطاع بفكرة إنه الناس كانت بتصور حتى مراسم الوداع على المعبر، إنه هذه اللحظة بتعرف هيك يعني الناس بتروح بتودع ابنها اللي هو مش راجع على غزة يعني، وبنزلوها على السوشيال ميديا وكذا. فأنا هسه صار عندي صورة أوضح وصراحة بدي كمان تساعدني أفهم هذه الصورة اللي مركبة على مستوى عاطفي وإنساني. شو بيعني هذه فكرة هدم البيوت وخسارة الناس لأماكنها عن جد بسياق خارج سياق يعني بنى تحتية وكهرباء ومي ومكروت وبناء ونبني أفقي ولا نبني عمودي وبنون لملجأ ولا لا يعني. أنا صار واضح لي هلا إنه علاقة الناس في الأرض في المكان حرفيا هي اللي انهزت في هذا المشهد كلياته. وصرت أعتقد إنه كمان لازم نستخدم الإبادة المكانية كيف يعني كيف أوصيت بسياقات أشمل وأوسع لأنه هي اللي بتعبر فعليا أكثر عن الحالة اللي إحنا قاعدين بنكون فيها اليوم. والله أخي أحمد، يعني أيضا هذا سؤال مركب، ولكن ما يحدث في غزة منذ أكثر من عقدين من الزمن هو تطفيش للناس، مش تهجير، تطفيش. انت بتتوقع يعني لما بكون قطاع غزة 2.5 مليون بني آدم وكل سنة بتتخرج الجامعات عشرات الآلاف للسوق، ولا يوجد توظيف مطلقا عقدين من الزمن، لا يوجد فتح مصانع جديدة، لا يوجد استثمارات جديدة، حصار مطبق، سفر أشبه بالمستحيل. شباب تجد نفسها غير قادرة على إيجاد فرصة عمل، غير قادرة على الإبداع بتفكيرها وعمل مصنع صغير أو ورشة عمل صغيرة، لأنه كل شيء في أمامها مغلق. هو حصار مطبق أراد به المحاصر للمحاصر، أراد به التطفيش، أراد به أن يخرج ويودع على معبر العودة في رفح إنه لا عودة إلى هذا المكان لأنه غير قابل للحياة، غير صالح للحياة. هذا هدف سياسي، إنه إذا إحنا ما انتبهنا بأسباب الانقسام اللي بين الفصائل، لأسباب إنه هدول 2.5 مليون بني آدم والله هم حرين. كيف هم حرين؟ ما انتبهنا لهذه القصة 20 سنة تقريبا. متى سننتبه؟ اليوم سننتبه، وقد أبيد ما أبيد وأنتم تعلم كم أبيد وكم جريح وكم معاق نتج سينتج، وكم يتيم من الأبوين نتج سينتج.
هذا يعني سؤال معقد أيضا، لأنه هو يلامس شغاف القلب، يلامس الإحساس الوطني أيضا. إنه أنا ما بصحى اليوم وبسيب 2.5 مليون بني آدم يعاشوا في حصار 20 سنة وبقول كيف بدي أحل لهم مشكلتهم. 20 سنة، وين هم الفصائل؟ وين هم؟ وين هم إخواننا أشقائنا؟ وين هم إخواننا في ديننا؟ وين هم؟ أين كانوا؟ بيستنوا هذا الانفجار، هذه الحرب الإبادة، الجينوسايد والإيربوسايد، والآن بدنا نتكلم عن كيفية مداراة الأمور بشكل إنساني. لا، القصة مش إنسانية، القصة دائما سياسية، ولازم تكون سياسية، وإعادة البناء سياسي، والإغاثة حتى سياسية، ومن يدخل ويغيث الناس هو سياسي، لازم يكون هيك. بدي أسألك سؤال وتجاوبني إياه من يعني هيك للتاريخ هذا، بالوقائع الصادمة اللي أعطتني إياها وبالعراقيل والتحديات اللي صارت هيك واضحة قدام عينينا. منعيش اليوم حالة هدم وموجود، وبنحكى كتير عن إعادة الإعمار، بس هيك منعا لبناء الناس توقعات أو المبالغة في التوقعات اللي بعد فترة هيك بتوقع فيها. بتعرف اكتشفنا إنه كتير كان يعني بيرفعونا لفوق وبننزل، بيرفعونا لفوق ومنطج مرة واحدة. فبالنسبة لي هي أثرها كتير تقيل علي على مستوى شخصي، وبالسياق الفلسطيني دائما كان يتم رفع توقعاتنا بعدين ننطج. إذا بدي أسألك كتير سؤال صغير هيك، بالمشاهد الهدم والردم والدمار اللي إحنا موجودة اللي قاعدين بنعيشها اليوم على مستوى كل القطاع، هل بتشوف قطاع غزة مبني معمر بفترة من الفترات قريبة أو بعيدة؟ كيف شكله؟ آه، هل سيتم إعادة الإعمار؟ آه، أنا رأيي أنه أولا نوعية وصلابة الشعب في قطاع غزة، كما عهدتها أنا شخصيا، تعطيني الأمل بما يتجاوز 100% أنه سيتم إعادة البناء، وسيخرج من بين الركام الشعب الفلسطيني. لازم نتجاوز الصدمة الاجتماعية والمكانية أيضا، ونعبر لرؤية للمستقبل. هذا الشعب يستحق أن نعطيه هذا الأمل. إعادة الإعمار لقطاع غزة لا تقتصر على إعادة البناء يا أخي أحمد. إعادة بناء ما تم تدميره من فعل العدوان، لكن هي لازم تكون خطة لخلق ظروف وبيئة لمستقبل يقاوم محاولات إبادة الشعب الفلسطيني وتغيير مسار تفكيره نحو التحرر، وبرسخ معنى الصمود والتحرر ليصبح مشروعنا مشروع تحرري، مش مشروع إعادة بناء فقط. بتشوف أولادك راجعين على غزة وعايشين فيها مرة تانية؟ أنا بعتقد أنه هذا واجبي كواجب كل أب من قطاع غزة ومخيماتنا في الضفة الغربية، أنه يوضح ويصر على توضيح أنه الفرصة، إحنا بنحول الدمار إلى فرصة. عشان هيك أنا إذا كان أنت بدك تنهي الحلقة بدي أقول كلمة مهمة جدا عشان الأولاد الصغار والبنات الصبايا الصغار يفكروا معايا في القصة. إحنا بدنا قطاع غزة يكون منطقة حرة لمدة 20 سنة، وهذه المنطقة الحرة لا ضرائب ولا جمارك، كما فعلها الرئيس عبد الناصر لقطاع غزة، وجعل كل مصري في تلك المرحلة يأتي يتسوق في قطاع غزة ويشتري من قطاع غزة ويبيع في قطاع غزة. بدنا نعطي أمل للأطفال إنه هنا ستكون الفرصة، هنا ستكون حياة كريمة، هنا سنجدد الأمل، هنا سنبدع من جديد.
نعطي الناس أمل في خطة جديدة، من إبداع فلسطيني، من إبداع فيه رؤية وطنية وبعد وطني وأيدي فلسطينية ترسمها وترسم سياساتها واستراتيجيتها. هذا ما أقوله. أنا بترك لك المايك بشكل مفتوح، إذا بدك تضيف، تحكي، تنفي، تأكد، تعطي أي شيء. بتعرف هذا شهادة للتاريخ، يعني هذا مش مجرد حوار، هذا مش مجرد لقاء، يعني هاي كمان شهادة. ممنون لك على كل شيء، وبعطيك في تقارب بحب كتير هيك أعطي هذه المساحة والحيز المفتوح لكل ضيف. فلك المايك، أهلا وسهلا، تفضل. في نقطة ما حضرتك أخي أحمد ما عرجتش عليها، حابب إني أذكرها للتاريخ، إنه تقرير البنك الدولي اللي صدر الشهر الماضي عن إعادة عن تقدير الأضرار والسيناريوهات اللي المحتملة لإعادة الإعمار أو الإغاثة والإنعاش المبكر، واللي تلا بعد ذلك الخطة المصرية اللي أصبحت هي الخطة العربية لإعادة الإعمار غزة. تقرير البنك الدولي هذا يا أخي أحمد والمستمعين والمستمعات والمشاهدين والمشاهدات لبرنامجكم الطيب، هو حصر الأضرار والخسائر فقط من يوم 8 أكتوبر 2023 إلى يوم 8 أكتوبر 2024، يعني هدول 12 شهر. وقال البنك الدولي والاتحاد الأوروبي والأمم المتحدة، وهم أهم أذرع من أذرع الجهات المانحة والمنفذة فيما بعد لأي خطة، قال إنه ما حصرناه هو عبارة عن 29.9 مليار دولار هو الدمار اللي صار، و19.1 هي الخسائر الاقتصادية والاجتماعية لمدة 3 سنوات قادمة. ويحتاج الإنعاش، احتياجات التعافي المبكر يعني والإنعاش السريعة اللي في أول 6 أشهر وإلى 3 سنوات تقريبا 4.2 مليار دولار، مجموعهم 53.2 مليار دولار. وهذا في توافق، لأنه الخطة العربية أو المصرية والعربية جاءوا بعد ذلك في توافق. بس أنا اللي بدي أنبه فيه للمشاهد، لحضرتك والمشاهد والمشاهدة، إنه لاحظوا إنه كل هذا التقرير انعمل وباعتراف مكتوب بالبنك الدولي في التقرير، موجود منشور في الإنترنت، إنه هو 12 شهر. لما بتشوف الحرب، وأنا بتحدث معاكم اليوم بهذا التاريخ اللي هو تاريخ 5 إبريل 2025، فهناك يا سيدي لو أخذنا القفزة ل 8 إبريل يعني بعد 3 أيام، فهناك أصبح 18 شهر كاملة من الحرب. إذن أصبح لازم المبلغ بالنسبة والتناسب بالرؤية الخطية يصبح 80 مليار دولار وليس 53 مليار دولار. اعملوها نسبة وتناسب، 53.2 مليار دولار ل 12 شهر. طب لو كانوا 18 شهر كم مليار دولار حتكون الخسائر؟ حتشوفوا انه على الاقل المفروض نتحدث مع اشقائنا الدول العربية والدول الإسلامية، الدول المانحة، إنه إحنا محتاجين 80 مليار دولار لإعادة البناء لقطاع غزة ومرافقها. وأنا رأيي بدنا كمان مبلغ لا يقل عن 5 مليار دولار لمخيم طول كرم وجنين وطوباس والمناطق اللي اتضررت في الضفة الغربية. وبالتالي هذا مهم جدا من ناحية تمويلية أني أحكي، لأنه ما تعرضناش له،
وإنه أنا من خلال قناتك الطيبة والكريمة أعتقد أنه يجب أن يكون هناك تعاون كبير مع إخواننا في الدول العربية، وعلى رأسهم المملكة العربية السعودية ودولة الإمارات العربية المتحدة والكويت، على رأسهم إنه نبدأ في قصة التمويل مهم جدا، ونحط الآليات الشفافة والمقبولة بالمواصفات الدولية لهذا التمويل وتنفيذه. ونرحب من قناتك بالخطة المصرية العربية الإسلامية وكل ما أتت به. وأنا أقر كمخطط فلسطيني، أقر بهذه أن الخطة تعالج قضية مهمة جدا إلنا، وهي عدم التهجير وتثبيت شعبنا في وطنه. ونشكر إخواننا وأشقائنا العرب وعلى رأسهم المخططين اللي قاموا بإعداد هذه الخطة في جمهورية مصر العربية. شكرا جزيلا لك. شكرا، يعطيك ألف عافية.